شوفوا شو لقينا عند البحيرة، لافتة مكتوب عليها تحذير الكراميار شينسونيك في هذه البحيرة. هل الكراميار وشينسونيك هم فعلا في هذه البحيرة؟ كيف؟ لازم نكتشف هذا الشيء. فيليكس لحسن الحظ معنا الطائرة بدون طيارنا، يا ليتنا دائما معنا الطائرة. راح نراقب البحيرة من ورانا ونأمل نشوف الكراميار وشينسونيك أو لا. نعم، ولكن كيف ممكن؟ كيف شينسونيك يكون تحت الماء؟ ما عندي فكرة. يمكن شينسونيك سريع لدرجة انه يركض على الماء. الحمد لله معنا الطائرة نقدر نراقبهم في البحيرة. هنا تشوف التحذير الكراميار وشينسونيك. شوف كايمان في تحذير ثاني مكتوب اسفل اللافتة. فيليكس خلينا نشغل الطائرة حالا. طائرتنا الآن في الهواء، ويقال ان كل من شينسونيك والكراميار في البحيرة كلهم في نفس المكان. عندنا اللافتة هنا تحذير تحذير تحذير. شباب نحلق فوق البحيرة معاكم. إذا شفتوا شيء لا تنسوا تعملوا لايك وشاركوا الفيديو مع أصحابكم. يا لله أنا متوتر فعلا، ما أقدر أتخيل شينسونيك في البحيرة. يا جماعة شوفوا، إذا ما شفتوه ارجعوا للفيديو. كان يركض على الماء، شفتوا السرعة؟ يقدر يركض بسرعة وما يغرق، يطير على الماء مثل الحجر. يا لله الريحة فعلا كريهة. فعلا شفنا شينسونيك في البحيرة، ناقص بس الكراميار. ماذا لو طلع الكراميار أيضا؟ راح يكون رهيب. أكيد واثق إنه الكراميار في البحيرة، بس رائع إننا لقينا شينسونيك بسرعة. واو، ها هو الكراميار. هذا مذهل، 100% الكراميار. شفتوا كيف كان قريب من ركب الأمواج؟ ما حسوا أبدا إنه في سمكة كبيرة اسمها الكراميار تحتهم. رهيب يا جماعة. فيليكسي هذا يعني أن شينسونيك والكراميار هنا في البحيرة، لكن ليش هذين الاثنين بالذات في البحيرة؟ فرحانين إننا بالبيت والطائرة تحلق من فوق البحيرة، لأنه ممنوع نروح هنيك. كنا هناك وشفتم اللافتة في البداية. سعيدين نحن رجعنا للبيت. تخيل لو ظهر الكراميار. يا لا شو هذا؟ رائع. هذا يشبه آكل البحيرة لكنه أزرق. شفت؟ وهذه الشعرات كأنه شينسونيك بس كسمكة. آكل البحيرة. لحظة، شينسونيك إيتر. كيف هذا الشيء؟ شو هو؟ وحش بحري. شينسونيك آكل البحيرة، شين إيتر، اثنينهم معا. شين إيتر، سونيك إيتر. هذا يفسر كيف يتحرك في البحيرة، ويمكن يدور على الكراميار. يا الكراميار، إذا تكلمنا عن الشيطان الكراميار يظهر. سأل ما قلت، لكن قبل شوي كان هذا الشين إيتر. لازم يكونوا قريبين من بعض. هذا يعني شينسونيك والكراميار في البحيرة. يمكن يدوروا على بعض أو يحاولوا يهربوا. خايفين؟ ربما يدوروا على بعض. جماعة اعملوا لايك. شفتوا هذا؟ على الأقل شين إيتر أو شينسونيك إيتر والكراميار راح. شباب لا تطلعوا، نتابع. هذا 100% شينسونيك إيتر. هذا هو الشين. يا ولد لا تلعب بشعري. هذا كان شينسونيك على شكل وحش البحر، يعني شينسونيك إيتر أو سونيك إيتر، ويقدر يتحرك تحت الماء بنفس الشكل. لكن في شيء يلقني فليكسي، ليه في ناس لسه في الماء؟ ليه ما يطلعون من الماء؟ مو ملاحظ هم يطلعون لثواني قليلة وبعدين يغوصون بسرعة كأنهم جايين يشوفون أو يفحصون وبعدين يرجعون للماء. يعني الناس اللي يسبحون أو يبحرون هنا ما يدرون إن في شينسونيكس أو الكراميار تحتهم. هم ما عندهم درون مثلنا علشان يشوفون البحيرة كلها من فوق. نقدر نراقبهم، لكني فخور جدا إننا اكتشفناهم لكم يا شباب. عشان كذا شغلتوا هالفيديو. بصراحة ما توقعت هالعلامة تكون حقيقية، لكن فعلا هي حقيقية. يا ناس وش اللي صاير هنا؟ شفنا شينسونيك ثم شفنا الكراميار وبعدين شفنا شينسونيك على شكل وحش البحر، يعني شينسيتافاسونيك. ما أدري كيف تحول شينسونيك إلى وحش سمكة. لحسن حظنا إننا في ارتفاع آمن، ما راح يجرى لنا شيء، وأنتم هناك ما راح يصير لكم شيء. فعشان كذا كملوا الفيديو لين النهاية وساعدونا بنظراتكم. وطبعا لا تنسون تعطون لايك، لأني ثنائي يمكن حتى نوصل 10,000 لايك. راح يكون شيء رهيب. الآن خلوا الكل يعطي لايك، وراح نطير طبعا لإلكرام مها. إلكرام مها يدور على شينسوني. كنت بقول كان يسبح باتجاه معين كأنه شاف شيء. شفنا إلكرام مها مرات كثيرة الآن، يعني إلكرام مها يتبع الأثر ويدور على
على شين سوني. مو ملاحظ هو يسبح في كل البحيرة كأنه يبحث عن شيء. شين سوني فعلا. ومن وجدنا لأول مرة شين سونيك ايتر، شين ساي سيدي، شين سونيك ايتر، خلاص مش اسمه. كيف رهيب هذا شين سونيك ايتر. واعتقد إلك رمايا بحيرته تظن؟ نعم اكيد شفناه هنا من قبل، وإلك رمايا موجود هنا من البداية من اول فيديو في هذه البحيرة هو. لكن شين ايتر، شين سونيك ايتر مو هو يا اخي. تصور شين سونيك يبغى ياخذ بحيرة إلك رمايا، شو اللي يصير؟ فعلا هذا هو الصراع الحقيقي. يعني إلك رمايا ضد شين سونيك. لهذا شفنا في البداية شين سونيك يركض فوق البحيرة، كان يبي يقلب الاماكن ويبحث عن إلك رمايا هناك، وبعدين تحول الى شين في هذه الخلية. رهيب يا زلمة. نعتقد ما شفنا كيف تحول شين سونيك الى شين ايتر، لكن نظن انه تحول بنفسه لهالشكل. نواصل الطيران يا اخي، يمكن نجد شيء رهيب بالفعل، يمكن حتى يتعاركون لاحقا. صح فعلا. فليكسي طالما عندنا طاقة درون كافية نستمر بالطيران معكم ضروري. لكن ترى هم يغوصون في الماء في بعض الاحيان وما يكونون على السطح. للأسف ما عندنا الآن درون يدخل الماء، رجعناها. لكن يا أصدقاء نقدر نطير فوق الماء ونعمل إنهم يظهرون من تحت بالفعل. ولهذا السبب عندنا درون في الهواء ونقدر نمسح البحيرة بالكامل جزء. لكن معك حق يا فليكسي، شوي عدد الناس على الماء قاعد يقل. شوف أنا ما أشوف أحد الآن على الماء مع إن الجو لسه جميل. ما بقي الكثير من الناس على الماء. تراه هناك سيارات تمر على الطريق، أعتقد أنهم جميعا يغادرون. هناك 2 من أسود البحر راكب أمواج 1 2 3 4 راكبي أمواج منفصلين موجودون. لكن هذا كل ما في الأمر يقفون هناك على الحافة يراقبون ذلك. إنهم ينادون الناس للعودة. هي ارجعوا. هناك شين آيت أو شين سونيك 8 قد يكون ذلك أيضا. هناك شخص قد سقط، هل هو وقع؟ لكن يجب أن ينهض سريعا، ما يجب أن يتوقف الناس. لقد سقط مرة أخرى. يا رفاق لماذا يسقطون الآن جميعا؟ يسقطون في الماء واحدا تلو الآخر. أعتقد أن الجميع خائفون. هل تعتقد ذلك؟ نعم بالطبع يمكن أن يكون ذلك. لا يا رجل، يحاولون النجاة، يحاولون الوصول إلى الشاطئ. انظر فقط، لقد اقترب من الشاطئ. لحسن الحظ هو قريب من الشاطئ. بضع خطوات صغيرة وسينجح. يا رفاق ضعوا إعجابا من أجل هذا السباح النشيط، لأنه يحاول الوصول إلى اليابسة للهروب من شين سونيك وإلك رمايا. سوف ينجح بالتأكيد. انظروا الجميع يتجهون نحو اليابسة. هناك هو قريب من اليابسة بالفعل، أيضا على مقربة من اليابسة. يفتقدون متر أو مترين فقط لكي ينجوا. هل رأوا العلامة أخيرا؟ تحذير مذهل يا رجل. انظروا إلى هذه البحيرة الضخمة، يمكنهم أن يختبئوا في أي مكان هنا. إنه أمر مجنون. وبالطبع تحت الماء أيضا يمكنهم أن يكونوا في أي مكان. هناك أيضا دب ضخم. انتظر تعال معنا. هناك لا كلاهما هناك. يا إلهي ترون ذلك الآن. شين عمق تحت الماء. أعتقد أين يجب أن نطير فيليكس؟ إلى الظل. إنه مظلم، اليمين مشمس، اليسار هو الظل. يا جماعة والله ما عندي فكرة، زي ما يكونوا خليجين جنب كل الجبال هذه. طيب يلا بنطير مستقيمين يا أصدقاء. المستقيم دايما هو الجواب الصحيح. احنا عارفين في هذه البحيرة موجودين 100% الاثنين. بس شوف هنا تشينيتا وإل جراند مها. شايف يا فيليكس هنا في قرية وكثير ناس مخيمين بسيارتهم على الشاطئ، ما يعرفون عن شيء. هذول ما يدرون من اللي في هذه البحيرة. وفي ناس
أكثر في الماء بدلا من الجهة الثانية اللي كنا عليها أول قدام البحيرة. كانوا هناك برضو، وكانوا هناك الجراند مها وتشينيتا، كلاهما كانوا في الجهة الثانية. بحاول أجي أقرب معاكم نقترب ونشوف إذا نقدر نلاحظ أي شيء. أتمنى ما يصير شيء، أتمنى ما يصير شيء، أتمنى ما يصير شيء للناس، لكن أتمنى نقدر نلاقي لكم الجراند مها وتشين سونيك تشينيتا. لحسن الحظ وجدناهم بالفعل، يعني نحن متأكدون 100% إنهم في هذه البحيرة. العلامة كانت صحيحة. وش يصير لو تشين سونيك فاز على الجراند مها من زمان تحت الماء؟ إيه ممكن، والجراند مها ما عاد له وجود. بعدين تشينيتا لازم يظهر مرة أخرى، وآمل إننا نقدر نراقبه بالطائرة المسيرة. والله هذا شيء خطير جدا يا جماعة. الله بنطير للأمام. ممكن عن جد الجراند مها اختفى، ما شفناه من فترة طويلة. صحيح صحيح صحيح. وانت عارف تشين سونيك سريع جدا والجراند مها كبير وبطيء. نعم هذا صحيح. أريد فعلا أعرف وش اللي يسوونه تحت الماء. كلاهما الآن تحت الماء. هنا العائلات ساكنة على الشاطئ مباشرة. بصراحة مكان جميل جدا لقضاء الإجازة أو للمرور بالوقت، لكن مو إذا كان في هالأشخاص في البحيرة. لكن بعتقد الناس حطوا هالعلامة على البحيرة مو بدون سبب. بالضبط العلامة كانت في كل مكان. يا الله يا للهوي، يا رب تحفظنا. الكرنماير لسه عايش. الكرنماير لحق الشمس الجميلة. انتهى الموضوع قلب. شفتوا بالبداية كان شين سونيك يلحق الكرنماير، والآن الكرنماير يلحق شيل إيتر. والله كيف الموضوع صار غريب. الحين انقلب كل شيء. لازم أقول إنه الاحتمالات متوازنة نسبيا. ما أدري مين أقوى، الكرنماير أو شيل إيتر، أو التنين زي بعضهم. أعرف الكرنماير مرة كويس، لكن ما نعرف شيل إيتر نهائيا. يا أول مرة يا ناس أنتم عايشين الحدث أول مرة نشوفه بأعيننا. أعرف بكل تأكيد إن شيل سونيك الملقب بشيل سونيك إيتر سريع للغاية، بس أعرف برضو إن الكرنماير عايش تحت الماء وشيل سونيك إيتر تحت الماء. لكن هذه لأول مرة يكون في الماء، يعني تحول لأول مرة إلى شيل سونيك إيتر أو شيل سونيك إيتر. هو ما يعرف شيء عن الماء. تحت الماء فوق الماء سباحة، من وين تعلمها؟ هناك حرمة وتحاول تدخل القارب. يا للهول. بس صح تبغى تدخل القارب وتنقذ نفسها من الماء، لكن زوجها مستمر في القيادة، ما عنده أي اهتمام. الله الله الله، هي لازم توصل للقارب. يا جماعة حطوا لايك إذا قدرت توصل للقارب. لازم تنجح يا رجل، لازم تنجح. حسنا، لكن ما زلنا لا نعرف من الأقوى الجراماها أم شين سونيك. سؤال جيد، لذلك تابعوا الفيديو حتى النهاية يا جماعة. تخيل فليكسي الآن شين سونيك يطارد الجراماها مجددا. يقلبون الطاولة؟ ممكن طبعا، لقد اختفوا ونبدأ من جديد. يا لو هذا فعلا يحصل سيكون مذهلا يا رجل. لذلك يا جماعة ما زالت طائرة الدرون في الهواء هنا فوق البحيرة. تمام، كل شيء هادئ، لا زال لدينا فرصة ولم نكن هناك بعد أصدقائي. دعونا نطير إلى هناك، أليس كذلك؟ صحيح، إذا يجب أن نقول طير ببطء إلى هناك. انظر هناك أيضا الدرون. هناك ضباب كثيف في الهواء يا رجل. صحيح، أجواء غامضة وكبيرة فوق البحيرة، لكن الأمر الجيد هو أننا نرى كل شيء. هذا يعني أنه إذا حصل شيء هنا سنراقبه معكم. أنت محق يا رجل. حسنا، انتظر، ماذا هناك؟ في شيء؟ لا، الإشارة. كنت أعتقد أن الإشارة ضعيفة جدا الآن. كيف الإشارة؟ أنت تدور في حلقة مفرغة. هذا ما أقول، لا يحدث شيء. أظل أضغط بشكل متكرر. هل تشعر أنك تدور حول نفسك؟ نريد البوء إلى الجهة الأخرى من البحيرة. الآن تستمر في الدوران. لا أستطيع فعل شيء فليكسي. إنها ليست دائرة يا رجل. يا إلهي كيفن، ماذا تفعل؟ يا إلهي، أظن أننا سنسقط. ماذا؟ لا أرى البحيرة، ليس في الماء. أظن أن دروننا تسقط الآن، لكن ليس في الماء. تحقق. لا